حاير وتلوج كل مرة منين تبدا تتعلم المونتاج وتدخل منه فلوس، donc الفيديو هذايا هو الحل ليك، على خاطر فيه 5 steps باش يعلموك كيفاش تبدا في ال freelance في اقل من 24 ساعه. هذاك علاش باش نمروا يعني ب steps الكل de A jusqu'à Z باش نتعلموا كيفاش تبدا في ال freelance كانسان débutant ما يعرف حتى شيء على ال domaine هذايا، بال skill نتاع ال video editing اللي هي ال skill نتاعي وبنيت منها personal brand كيما قاعدين تشوفوا لهنا. وهذايا هو الفيديو اللي باش يعاونك انت باش تبدا في ال domaine هذايا وتدخل منه فلوس. donc تبع الفيديو من الاول للاخر باش ما تفلت حتى step. donc يلا نبداو. كيفاش تبدا في المونتاج كشخص جديد؟ خمسة مراحل عملية واضحة تاخذك من الصفر الى تحرير اول فيديو احترافي ليك. به، donc باش نمشيو step by step. يعني عندنا اول حاجة واللي هي فهم الاساسيات كما قاعدين تشوفوا لهنا، فهم الأساسيات. عندنا اختيار البرنامج، عندنا التعلم العملي، عندنا أول مشروع، وعندنا التطوير المستمر. donc هذوما هما ال five steps باش تعداو بهم. donc تبعني بالباهي في كل step معينة باش تخرج فاهم يعني كيفاش تبدا في ال freelance عادي في 24 ساعه، يعني تحط مخك، تركز، تبدا تخدم على روحك، يعني ما فما حتى problème. donc نبداو. انت كانسان جديد توا بادي في ال domaine هذايا، قاعد تشوفي برشا كلام منه ومن غادي، وقاعد تشوف les résultats اللي وصلتهم العباد. donc انت ما تاخوش، يعني تحطش روحك متاثر بهم وكل شيء. donc انت باش تخدم على روحك يعني بشوية بشويه، ما تبداش، ما تكونش عندك ثقة زايدة في روحك، تكون زاد عندك يعني ما عندكش ثقة زايدة في روحك. كيف كيف تكون يعني stable باش تبدا تخدم، باش تتحسن كل بشوية بشوية في المونتاج نتاعك. يعني ماكش من اول مرة باش تجيب montage impeccable، حتى كان يظهر لك انت يعني انه المونتاج نتاعك يدير تيران، راك بالرسمي راك مازلت ما عملت حتى شيء. donc من غير ما تبدا من اول فيديو تقول واو واو واو، فهمت؟ الا يعني ما توصل يعني niveau معين بالوقت يعني تبدا تحسن المونتاج نتاعك. به، نبداو. اول حاجة فهم الاساسيات، بسم الله. فهم الاساسيات، donc نجيو لهنا، فهم اساسيات المونتاج. باهي، قبل ما تحل اي programme قال لك تحتاج تفهم المفاهيم الاساسية التي يقوم عليها عالم تحرير الفيديو. باهي، كيفاش يعني الفيديوهات يتصنعوا، كيفاش يتخدموا؟ donc توا باش نفهموا مع بعضنا. هذا الفهم سيوفر عليك وقتا كبيرا لاحقا. يعني اذا عندك شوية فكرة شوية يعني على الفيديوهات كيفاش قاعدين يتحركوا في ال social media، مثلا كال hook، value، call to action، يعني كيفاش structure تاع الفيديو اللي قاعدين يهبطوا يعني على المواقع التواصل الاجتماعي. به، ما هو ال timeline؟ الخط الزمني هو المكان الذي ترتب فيه مقاطع الفيديو والصوت بالتسلسل. فكر فيه كطاولة عمل رقمية. donc انت في المونتاج نتاعك بعد ما اخترت ال logiciel وبديت تخدم، donc باش تلقى ال timeline هذا. ال timeline كيما نقولوا الفيديو نتاعك باش تحط عليه هكا وتبدا تخدم عليه هو، فهمت؟ عبارة باش تنجم تقص، تنجم تلصق، تنجم تزيد texte، هذا كل باش تخدم في ال timeline نتاعك، فهمت؟ في اي programme تاع مونتاج راهو، que ce soit CapCut، Premiere Pro، After Effects، DaVinci Resolve، فهمت؟ عندك ال timeline هذاك باش تخدم عليه الفيديو وين تنجم تزيد texte، فهمت؟ تو تفهمني بالوقت، يعني لحظة برك. donc نبداو القص والتلصيق، كيما قلت لك زاد فما ال cuts، يعني باش تخدمهم زاد كيف كيف على ال timeline. المهارة الأهم: حذف الأجزاء غير المطلوبة والإبقاء على اللحظات المؤثرة فقط. به، donc أنت يعني beginner، يعني مازلت جديد في ال domaine هذايا، donc أول حاجة تتعلمها إنك كيفاش تقص، يعني كيفاش تقص يعني اللقطات اللي ما تستحقهمش في الفيديو بتاعك تقصهم وتنحيهم من الفيديو هذاك. donc هذا يعني حاجات ال basics هذوما، يعني لازمك تكون déjà فهمت excellent فيها، يعني ما فيها شيء. déjà هي ال cuts يعني حاجة simple برشا، يعني تتعلمها تك تك. الانتقالات والتصدير: تعلم الفرق بين الانتقالات البسيطة وصيغ التصدير المختلفة مثل MP4 وال MOV. donc انت اذا كانك يعني video editor، يعني الفيديوهات اللي باش تكسبورتيهم الكل ماذا بيك كلهم يكونوا MP4، يعني باش تنجم بعد تهبطهم على ال social media وتخدم بهم، فهمت؟ ولا ال client تاعك يعني اذا كان بالطبيعة باش يهبطهم هو يلزمو MP4 الفيديو يكونوا، باش انت كي تكسبورتي يعني في ال paramètres تحط MP4 باش ما تكسبورتيش point MOV، في الاخر تلقاها point MP4. donc هذا هو باش يعني حاجة générale برشا على المونتاج. باش ندخلوا شوي بشوي، يعني باش ندخلوا في les détails باش تفهمني انت بالباهي. donc نتعداو. توا بدينا ب steps الحقيقية. باهي، اختار البرنامج المناسب. donc انت اذا كان جديد في المونتاج ما عندك حتى expérience، donc باش تختار في ال logiciel تخدم بهم. donc انا ننصحك من منبري هذا، فهمت ولا؟ انك تختار ال logiciel اللي باش يسهل لك الخدمه، مش باش يزيد يصعب لك ويظهر لك ويبخلك من الاخر. برشا عباد هذا تخدم يقول لك نخدم من After Effects، Premiere Pro، نعمل، فهمت؟ بعد يبخل بالوقت، راهو باز باش يبخل ويقول لك سايب عليا bro، برشا تخربيق، برشا 3D، برشا فازات، فهمت؟ تتعب وتسيب عليك كل شيء. donc انا ننصحك انك تختار ال logiciel اللي يساعدك واللي يسهل لك الخدمة نتاعك وما يصعبلكش الامور، فهمت؟ يعني تفرح، يعني تعمل الخدمة صغيرة كي تلقاها impeccable تفرح، فهمت؟ بالوقت، مش تبقى تقطع في روحك وتقطع تقطع تقطع، في الاخر تعمل حاجة بسيطه، فهمت؟ فهمت؟ واذا كان انت يعني صبور، يعني عندك الوقت ومازلت فهمت، اخدم يعني Premiere Pro ولا After Effects، نجم يعاونوك. بينما اذا كنت تخدم على ال CapCut راك بالرسمي تلقى تسهيل مش عادي، فهمت؟ déjà انا لتوا يعني نخدم فيديوهات professionnels على الاخر، نخدم فيهم كل de A jusqu'à Z بال CapCut، يعني CapCut PC. اي نعم، هو ال logiciel كيما قاعدين نشوف فيه على ال PC. donc CapCut لا تحتاج اغلى برنامج به. donc عندك Premiere Pro، هذايا بالفلوس، تنجم تلقاه craqué، ما ننصحكمش بال crack خاطر يعني نجم يهلك لك ال PC نتاعك. فما DaVinci Resolve. ويني DaVinci Resolve؟ باهي، normalement هذا DaVinci Resolve. donc كيف كيف يعني مجاني واحترافي. Sinon فما ال CapCut اللي هي اللي نستعمل فيها انا وننصحكم انكم تستعملوها، يعني CapCut PC bien sûr، خاطر برشا عباد تسمع CapCut تقول لك شنو هي CapCut هذايا، فهمت؟ الناس كل تنسى بالتليفون، يعني CapCut ما تصلح حتى شيء. donc CapCut PC بالرسمي راهي من اقوى les logiciels اللي تنجم تخرج بهم مونتاج terrain كيما قاعدين نشوفوا. يعني نحب نوريكم حتى ال profil نتاعي، يعني فيديوهاتي كلهم خدمهم يعني الكل يعني CapCut PC. donc برسمي تخرج لك حاجة pro pro على الاخر. donc هذا هو profil الانستغرام، اذا كان ما تعرفونيش يعني تعمل لي follow، تلقى lien في ال description. donc par exemple خذ الفيديو هذايا. ال portfolio نتاعك ك video editor. كيما قاعد ال section تشوف. الاولى تحط فيها الكليونات اللي خادم معاهم، وبالنسبة لل section الثاني تحط فيها les résultats اللي جبتهم مع الكليونات هذوكم، تنجم تحط des captures d'écran على les résultats اللي جبتهم معاهم. وال section الثالثة تحط الخدمة نتاعك، des vidéos before و after. كيما قاعد تشوف، يعني فيديوهات كلهم برشا عباد كلهم de A jusqu'à Z على CapCut PC. freelance مازالوا ما يعرفوش منين يبداو. انا بيدي كنت كيفك. donc اليوم باش نحكي لك على ال skill نتاعي واللي هي ال video editing، ال skill اللي اخترتها. فهمت؟ برهوم انصحنا كيفاش نعملوا سكريبت. تبع الفيديو للاخر خاطرك باش تعرف كيفاش. اول حاجة لازم تعرفها انه السكريبت يتقسم لثلاثة حاجات: hook، value و call to action. ال hook يعني جملة كيما شفتوا شباب، يعني فيديوهات كلهم انت مخدومين كلهم علاش على ال store CapCut نتاعك في برشا PC. trafic ما فيهوش vente. motion graphic. برشا كيف يقولوا المشكلة في يعني راك CapCut تريد تبدا فيها من الاول بشوي بشوي، توصل راك بعد تخرج برسمي niveau excellent على ال video editor. شوف مثلا. خدمتك ماهيش قاعدة تتطور جمله، تبع معايا ثلاث نصائح هذا ونودك انك باش تتحسن. اول حاجه، نظم ال folders اللي تستعمل فيهم في المونتاج نتاعك. قوليش ليه، خليهم les fichiers كل برسمي يعني تركز فيها CapCut يعني PC، تخدم عليها خدمة تطير طيران بالرسمي شباب. donc ننصحكم انكم تبداو بها. هي الحاجة الباهيه انها يعني اذا كنت تفعل CapCut Pro بالرسمي باش تلقى يعني rapidité في الخدمة تك تك. ثاني حاجه، يعني logiciel ساهل و simple، كي تشوف ال interface نتاعو وكل شيء يعني تلقاها يعني بالرسمي حاجة مزيانه على الاخر. donc اذا كنت تحب تتعلم المونتاج على CapCut PC، حطيت لكم حاجة يعني exclusive للعباد تو اللي تتفرج فيا، برومو مزيان على الاخر. donc تكليكي يعني على ال lien تلقاه في ال bio نتاعي، تلقاه في ال description تاع الفيديو يوتيوب هذايا. تكليكي على ال lien كيما هكايا تلقى يعني editing school. هذايا شنو هذايا؟ course خدمتها انا، فهمت، de A jusqu'à Z، باش تتعلم فيها المونتاج على CapCut ال PC. donc تدخل تلقى vidéo introduction هنا باش يفسر لك شنو هو في ال cours وكل شيء. تهبط لوطا تكليكي على سجل الان. سجل الان هنا تكليكي عليها، تعمر اسمك، نمرو تليفونك ويعني وكل شيء، ال méthode de paiement بتاعك كل شيء. نتصلوا بيك وتدخلوا معنا في ال course. ال course هذا شنو فيها يا شباب؟ فيها فيديوهات حاضره تتفرج فيهم، يعلموك يعني كيفاش تبدا تتعلم المونتاج كانسان débutant ما عنده حتى فكرة يعني على المونتاج على ال CapCut PC، لين توصل تخرج فيديوهات كيما وريتكم توا في ال profil نتاعي على انستغرام. تولي بقدرة ربي يعني شهير max تولي قادر تخرج فيديوهات كيف ما هكايا، خاطر cours يعني ملخصه فيها يعني حاجات مانيش باش نضيع لك وقتك يعني في حكايات، يعني يبقى بشوي بشوي، فهمت؟ تلقى روحك direct، يعني اذا كانك تواظب معايا كل يوم وتخدم، يعني تعاود فيديوهات، تعاود تفرج فيهم بالباهي وتطبق وحدك بال pratique، راك تلقى روحك تطير. déjà ال pratique باش نحكيو عليه توا في الفيديو نتاعنا، باش نكملوا نحكيو عليه. donc شباب اللي intéressé يحب يبدا يتعلم المونتاج معنا نحن في course editing school، اللي فيها يعني برشا شباب زاد قاعدين ينجزوا ويخدموا في حاجة مزيانه، ما عليك انا يعني يبعث لي message على انستغرام ولا déjà direct تدخل على ال lien هنا، يعني يلقاه في ال bio، فهمت؟ ولا يلقاه في ال description تاع فيديو يوتيوب. donc نرجعو نكملو على رواحنا. باهي، وصلنا لهنا، اختار logiciel. كيما قلت لكم شباب، اختاروا logiciel اللي بالرسمي يسهل لكم الخدمه، ما يزيدش يعقدها عليكم ويزيد يكرهكم في الخدمه، فهمتوا؟ بيناتنا نحن التوانسة كنا بخليين الحقيقه، معناتها مش باش يبقى يكسر في راسه ويتعلم في ال After Effects، Premiere Pro، وانا عندي CapCut même pas يعني تك تك. déjà ال clients التوانسة يعني ال budget نتاعهم، ال clients التوانسة الحقيقة ما مش ما يستحقش انك تخدم Premiere Pro، After Effects. يعني تخدم عباد برا نقول لك تعلم Premiere Pro، After Effects، فهمت؟ déjà التوانسة يعني CapCut بالرسمي تكفي وتوفي، تخدم بها حاجة 3D و motion graphics واللي تستحقوا الكل معناتها، فهمت؟ فما برشا عباد زاد déjà يعني معروفين ياخذوا فازات مثلا Premiere Pro، After Effects، ويعاودوهم كيما هما نفسهم على ال CapCut. يعني ماكش باش تستحق يعني برشا حاجات، حاجات simples، juste تعرف كيفاش توظف، خاطر ال CapCut الحاجة الباهيه فيها برشا des outils كيفاش باش يعاونوك انك تخرج حاجات تشبه شوية لل Premiere Pro، After Effects، فهمت؟ يعني اذا كان الانسان pro pro على After Effects، اي حاجة قادر يخدمها راك قادر تعاود تخدمها انت على ال CapCut. يعني حتى اذا كانت تظهر لك انت حاجة مستحيله، ما راك قادر بالرسمي اذا كانت تتعمق وتعرف كيفاش تخدم، فهمت؟ تستغل les outils اللي فيها. donc تعديو الحاجة الثالثة اللي هي التعلم بالتطبيق العملي. التطبيق العملي ايش معناتها شباب؟ راك ماكش في ال cours، فهمت؟ اذا كنت خذيت cours editing school نقولوا، انت ماكش معناتها c'est bon خذيت ال cours، c'est bon غدوه تولي تير تيران. راك لازمك تطبق. ريت الحاجات اللي نعلمهم لك الكل في ال cours، les vidéos تلقاهم مسجلين باش تتفرج فيهم، اي حاجه، اي astuce، اي فازة قلت لك عليها، direct تحل logiciel وتطبق، فهمت؟ ماكش تلقى يعني انت صحيح برشا حاجات، اما باش يعني لازمك تعاود quand même معناتها، فهمت؟ بالمعاوده هذيك، يعني في الاعادة افاده، فهمت؟ شاهد دروس قصيرة مركزه، ابحث في يوتيوب عن شرح اساسيات. اذا كانك يعني ماكش تاخذ cours، تنجم تتفرج فيديو يوتيوب يعني يعلموك المونتاج. اذا كانك يعني ماكش intéressé بال cours، المحل هي باش تربحك اكثر وقت، صحيح، اما يعني فما عباد سبحان الله يعني بيجي ما عندهاش فلوس ولا حاجه، فهمت؟ donc هذيك هو. donc ركز على فيديوهات اقل من 10 دقائق تشرح مهارة واحدة. donc طبق فورا بعد كل درس، طبق. شفت التطبيق شباب؟ بالرسمي ركز في التطبيق، بالرسمي ركز في التطبيق. خذ raw footage. déjà انا في ال cours نعطيكم فيديوهات ما فيهمش مونتاجين، يعني فيهم حد juste انسان قاعد يحكي قدام الكاميرا، باش نخليك انك تبراتيكي وحدك وتعاود، ديما نراقبك، نقول لك وين وصلت، شو عملت، فهمت؟ حاجة هذه باش تسهل لك الخدمه، فهمت؟ وتتعلم فيسع. donc قلد مقاطع تعجبك. مثلا نعطيك مثال، فيديو مثلا مخدوم كله de A jusqu'à Z، نقول لك تراه عاود حاجة تشبه له، فهمت؟ على خاطر انت نجم فيديو مثلا يظهر لك انك خدمته مزيان اما هو لا، فهمت؟ يعني لازمك ديما تخدم على العباد الكل كيفاش خزروا الفيديو هذاك، فهمت؟ يعني ماكش تقولش انا هذا يعجبني، لازم يعجب يعني ال average نتاع الناس. يعني كي تحط انت 100,000 عبد، فما مثلا 80% من واحد، 80 واحد، 80% من ال 100,000 هذوك عجبهم الفيديو، فهمت؟ 20,000 ما عجبهمش كيكا ça va، فهمت؟ اما اذا كان مثلا 10 من الناس من 100,000 واحد ما عجبهمش الفيديو كيكا، فهمت؟ ما تجيش. donc هذا هو، تخدم ديما بالعين تاع المتفرج، ما تخدمش بالعين تاعك انت، فهمت؟ وهذه الحاجة باش نحكيو عليها زاده في ال cours، موجود كل شيء. donc وين وصلنا؟ قلد مقاطع تعجبك كما قلنا. لا تخاف من الاخطاء. donc ما تخافش من الاول، راك مازلت السلام عليكم خي، تبدا تخدم على بعضه، فهمت؟ les vidéos تاه تاه تمنتج، تكسر راسك، ما عجبتكش تعاود، فهمت؟ تسالني على astuce، تقول لي هذه بريقله، نعاودها، نزيد نقص، تك. انت قدرة ربي تتعلم بالوقت، بالوقت يديك تخف على المونتاج، تولي قادر انك تخرج فيديوهات تيران في اقل وقت، فهمت؟ هذا اذا كان تركز على التعلم بالتطبيق العملي، فهمت؟ ديما عاود، ديما عاود شباب. المونتاج مش في ليلة ونهار، فهمت؟ لا تنتظر حتى تتعلم كل شيء، ابدا وتعلم اثناء العمل، فهمت؟ يعني انت تفرج في فيديوهات في ال cours، فهمت؟ علموك حاجات، donc direct باش تعاود تطبق، مش تستنى تكمل ال cours الكل، تقول نكمل ال cours الكل ومن بعد نمشي نعاود، فهمت؟ باش تضيع برشا وقت ونجم تنفع حاجات تنساهم، فهمت؟ donc خلي ديما ال cours بجنبك، حاجة تعلمتها direct باش تعاودها باش تتحسن، فهمت؟ وقسم وقتك، يعني ماكش باش تبدا الكل فرد ضربه، هكا تتعب bien sûr. donc تعديو رابع حاجة normalement، المرحلة الرابعه، نفذ اول مشروع حقيقي. donc وسط ال cours، نقولوا ما تبداش من الاول بالطبيعه، وصلت وسط ال cours، خذ des projets réels، فهمت؟ تنجم يعني تجيب client صغير، ما قلتلكش يعني تجيب client يعني high ticket. donc تجيب client صغير تخدم له des vidéos، يعني قادر انك تعمل له حاجة مزيانه quand même، معناتها ماكش ظالمه. donc اذا وصلت نص ال cours قادر انك تخرج حاجة مزيانه، فهمت؟ donc حان وقت تنفيذ، ابدا هذه الخطوات لانجاز اول فيديو لك في البداية والنهايه. اجمع المواد باهي، جيب يعني ال raw footages المصورين اللي ما فيهم حتى مونتاج حتى شيء، جيبهم، رتب وقص ولصق، déjà كل شيء مفسر يعني، واضف الصوت، يعني زيد ال sound اذا كان فما، اضف نصوص بسيطه، texte، وكهو. في الاخر تكسبورتي بالطبيعة MP4 ما تنساش، والدقة 1080 p اذا كان باش يهبطوا على الانستغرام ولا تيك توك ولا فيسبوك، فهمت؟ ماذا بيك ديما كيكا، خاطر انستغرام وتيك توك والفيسبوك يكمبرسيو الفيديو اذا كان هابط اكثر من 1080 p، يعني ديما 1080 p اكسبورتي. sinon هذايا يعني بعد ما تعلمنا اول مشروع حقيقي واخترنا ال logiciel de montage نتاعنا، c'est bon، يعني بدينا نتعلموا بالباهي. donc نتعداو step المرحلة الخامسة واللي هي التطوير والنمو المستمر. يعني اذا كانك يعني وصلت niveau باهي، قلت لك انا فاليديتك مثلا، قلت لك c'est bon راك بالرسمي تحسنت، والعباد مثلا امك، بوك، عمك، وريته الفيديو قال لك والله بالحق قاعد تخرج حاجة مزيانه. واحد ما تعرفوش في الشارع، صاحبك يقرا معك، وريته الفيديو قال لك راك بالرسمي قاعد تعمل في حاجة مزيانه بالباهي، واصل واخدم على روحك. مش c'est bon راك ما وصلتش ال niveau même، صحيح، حتى كذا كانت تخرج في حاجة مزيانه راك مازلت نجم تحسن، تخرج حاجة بالرسمي تير تيران، يعني بالرسمي كي تشوف اصحابك ما يقولكش صحيح، يقول لك بالرسمي انت خادم الفيديو هذايا ولا تفدلك، فهمت؟ يعني لازمك بالرسمي توصل ل niveau excellent. donc تعدي، بدأ المشروع، الطريق مفتوح أمامك، ركز على هذه المجالات تتطور بسرعة. به تصحيح الألوان، color grading، هذا حكينا، عملنا module كامل في ال cours على ال color grading، كيفاش تحسن يعني من les couleurs تاع الفيديو اللي بعثهم لك ال client تاعك، يعني ال couleur تاع الفيديو، يعني الضوء، lumière مثلا، هكا الحميرة نتاع الفيديو، فهمت؟ اي حاجة يعني تابعه الفيديو. هندسة الصوت، يعني sound effects، كيفاش تعمل sound effects مزيانين، ما تكثرش منهم، فهمت؟ كيفاش يعني تخدمهم خدمة مزيانه. المؤثرات البصريه، يعني motion graphics. motion graphics عملنا له module كامل في ال cours، في الاخر يعلمك باش تعمل motion graphics كيما اللي شفناهم بكري في الفيديو هذاك بتاع ال e-commerce في ال profil على انستغرام، فهمت؟ بال 3D كل شيء تخدم، حاجة مزيانه، فهمت؟ donc نتعداو. donc ابدا اليوم، لا تنتظر الكمال، فهمت؟ ما تكسرش راسك شباب، ابدا اليوم. اذا كانك يعني تحب يعني تبدا من غير حتى فرنك، ادخل يوتيوب وتفرج. صحيح باش تضيع اكثر وقت، اما ميسالش، تعلم، اخدم على روحك، يعني راك بالرسمي تقدر تلقى résultat. وجاي صيف توا، راك قادر انك تولي تخدم وتدخل فلوس من ال domaine هذايا، فهمت؟ يعني ماهيش حاجة صعيبة ولا الناس الكل تخدم. صحيح برشا يخدموا مونتاج، ما مازال السوق فارغ، يعني فما clients مازال تو قاعدة تلوج على شكون يخدم لها، فهمت؟ معناتها ما تقولش يعني c'est bon تعبى السوق. donc راك قادر تتعلم، قادر انك تخدم تو، خاصة قبل الصيف يعني. واذا كان عندك يعني 99 دينار، هذيك هي يعني ال prix تاع ال formation تاعنا، تكليك يعني على ال lien اللي في ال description موجود، Editing School، تعمل تسجل الان، تعمل ال formulaire، تدخل معنا في ال cours، تتعلم المونتاج قبل ما يجي الصيف. توا ما وصل الصيف تلقى روحك بقدرة ربي واصل ال niveau مزيان، فهمت؟ يوصل الصيف تلقى روحك c'est bon، السلام عليكم، يجيك اي client يخلصك، تخدم على روحك وتدخل فلوس. 299 دينار عادي ترجعها بزوج فيديوهات مونتاج من ال client، ترجع 99 دينار، 100,000، فهمت؟ ترجعهم يعني facilement، فهمت؟ donc هذا تعلمنا، فهم الاساسيات، اخترنا ال programme تاعنا. كما قلت لكم اختاروا CapCut شباب، ننصحكم من الاول ما تبخلوش وباش ما تقلقوش من المونتاج. تعلم عمليا، يعني ديما طبق، ديما اي حاجة تشوفها تعاود تطبقها، تعلمها وحدك. واول مشروع راهو مهم برشا، على خاطر هذاك باش يعني تاخذ l'avis تاع ال client تاعك، يقول لك مثلا هذه راهي ناقصه، زايده، فما حاجات، فهمت؟ حاجة باهيه برشا انك يعني تطبق اول مشروع réel يكون. كان لازم نخدمه بلاش يا خويا، نمشي له نقول له سلام، نخدم لك فيديو بلاش، ما يسالش خويا، ما تخلصنيش، فهمت؟ شوف شنو يقول لك، قول له اعطيني l'avis نتاعك، ولا اذا كان عجبه الفيديو يعطيك مثلا يعني يعطيك ال feedback نتاعو، وهذاك يفيدك ال feedback نتاعو. مثلا تمشي انت ل client واحد اخر توريه ال feedback اللي ياخذوه انت مع عندك clients اخرين، فهمت؟ يقول لك فما عباد تشكر فيه على خدمته، فهمت؟ حاجة باهيه. وديما تطور روحك، يعني ما تقولش اني وصلت c'est bon niveau معين، ولا بديت تدخل في فلوس وخدمت تقول c'est bon انا مريقل تو. لا، ديما تعلم، يعني ما تقولش c'est bon تعلمت، فما حد خاطر متعلم. ديما الناس الكل تتعلم وتعاود وتعاونوا بعضكم، وحاجه باهيه برشا، فهمت؟ انك ديما تطور من روحك. وهذا هو شباب، أول قصة على ال timeline هي بداية رحلتك الإبداعية. donc كما قلنا، فهمت؟ الوقت باش تضيعه كله راك في ال timeline وفي التعلم، راك بالرسمي باش يرجع لك بعد ب revenu مزيان على الاخر، que ce soit فلوس، que ce soit علاقات، que ce soit expérience في ال domaine. donc شباب هذا هو كان الفيديو نتاعنا. اذا كان يعني وصلت لهنا اكتب لنا في الكومنتات شنو رايك. اذا كان عندك يعني des questions اخرين اكتب لنا في الكومنتات. sinon كل follow على انستغرام، like، subscribe، ونتقابلوا في الفيديو الجاي. sinon العباد اللي يعني مهتمة بال cours تلقاو ال lien في ال description، كليكيو عليه ومرحبا بكم الناس الكل. donc هذا هو شباب، ان شاء الله يعني ربي يوفقكم، والعباد اللي تبدا يعني ان شاء الله ربي يكون معاكم، وتعلموا، راهو جاي صيف توا بقدرة ربي، يعني تستغلوا الفرصة واخدموا على رواحكم وفرحوا عائلاتكم، و see you in the next video. السلام عليكم.